السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو راح نشرح طريقة تركيب البواجي وضبطها على مواصفات المصنع. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. في البداية راح نفك أسلاك الكويلات من جهة البواجي ونخليها موصلة من جهة الموزع حتى نحافظ على ترتيب الأسلاك وما نخلط بينها. نستخدم لقمة خاصة بفك البواجي، أنا عندي مقاس 16 تكون داخلها إما مطاط أو قطعة حديد مهمتها أنها تمسك بالبوجية وتطلعها إلى الخارج. نفك البواجي بهذه الأداة. قبل فك البواجي مهم جدا أن السيارة تكون باردة أو على الأقل تكون دافية. بعد آخر تشغيل للسيارة تحتاج إلى حوالي ساعتين حتى المحرك يبرد بشكل كامل، أو ننتظر نصف ساعة حتى يفقد المحرك الحرارة العالية. إذا فكينا البواجي والمحرك حار هذا الشيء ممكن يؤدي إلى تغير في محيط المكان اللي يركب عليه البواجي، حتى نتجنب هذه النقطة لازم ننتظر حتى السيارة تبرد. بعد ما نفتح البواجي ممكن نكتشف المشاكل اللي موجودة داخل المحرك من خلال شكل البواجي اللي فكيناها. يعني مثلا إذا كانت الأقطاب مثلا ملتوية كأنها مضروبة ضرب، هذا يعني أن المكبس يصدم رأس البوجية، فهذا طبعا معناه أن إما البوجي يكون طويل غير مناسب للمواصفات المطلوبة للسيارة، أو أن في مشاكل ميكانيكية في داخل المحرك. النوع الثاني إذا كان في سواد على رأس البوجية لكنه جاف، فهذا يعني أن في كربون في داخل السلندر متكون بسبب زيادة ضخ الوقود في داخل السلندر. أما إذا كان السواد هذا مع لزوجة فهذا يعني أن زيت المحرك يحترق داخل السلندر بسبب أنه ممكن يكون في تسريب إلى داخل السلندر للزيت. هذه عندنا البوجية الجديدة اللي اشتريناها. بيكون عندنا مقاس خاص بالفراغ بين السالب والموجب في البوجية. حتى نحدد هذا الفراغ ونخليه على المقياس المطلوب من الشركة المصنعة، نستخدم دليل الصيانة حتى نعرف الرقم المطلوب، ونستخدم المقياس التحسسي أو الفيلر جيج حتى نعطي القياس المطلوب. القياس المطلوب عندنا هنا 1.1 ملي، هذه اللي ثبتتها الشركة الصانعة. فأنا عندي هذا المقياس من الأول، لكن المشكلة أنه ما عندي 1.1 بالضبط. يعني هذه الأرقام اللي موجودة هنا مثلا 0.20 0.30 وهكذا أصغر بين هذه الأرقام. فلما دورت على أني أحصل لي مقياس بهذا الرقم المطلوب 1.1 ما حصلت من أكثر من مكان، فقررت أني شوي أستخدم هذا وأني أجمع بينهم بين الأرقام كلها، فيطلع معاي تقريبا 1.05 ملي، بمعنى أنه 0.05 هو اللي أنا أحتاجه حتى يكون بالمقاس المطلوب. فعموما راح أستخدم هذا المقياس لأنه قريب جدا من المقياس المطلوب، وراح أمشي أموري عليها. طبعا هذا الحين البوجية الجديدة لما أدخل فيها هذا الرقم اللي هو 1.05 ما راح يدخل بأي طريقة. هذا معناه أنه يعني هو السالب والموجب قريب جدا، فنحتاج إلى أن نبعد بينهم. نستخدم مفك صغير مثل هذا، ندخلهم بين هذه المادة العازلة البيضاء وبين السالب، ونعطي شوية ضغطة خفيفة، لفة يعني شيء بسيط، ونبدأ نقيس مرة ثانية. ما زال يحتاج أكثر. هذا الحين دخل معانا
هذا معناه انه وصلنا الى القياس المطلوب. طبعا لما نضغط ما نضغط بشكل قوي، وانما شيء بسيط حتى ما نسوي فراغ اكبر من المطلوب. نفس الشيء نسويه في الجهة الثانية. هذا الحين صار في المقاس الصحيح. بهذه الطريقة خلصنا هذه البوجية. نفس الطريقة البواجي الثانية نتأكد من الفراغ، ما في مجال للدخول. هني لما سوينا الفراغ المطلوب صار شوي زايد عن الرقم، فنجيب أي أداة كذا ثقيلة ونخليه يرجع ضربات خفيفة. بعد في زيادة، أصبح بالضبط، ما يدخل بسهولة كبيرة وما يترك فراغ، في نفس الوقت ما في صعوبة في الدخول، وإنما في حالة وسط. هذا المطلوب. نكمل في الجهة الثانية نفس الشيء. هنا في زيادة، هكذا أصبح مضبوط بالشكل المطلوب. وهكذا نكمل في باقي البواجي حتى نجهزها لتركيبها على الماكينة. نبدأ نركب البواجي ونشد عليه بعزم متوسط. إذا كانت البوجية نظيفة جدا كأنها غير مستعملة، فهذا يعني أن سائل التبريد يتسرب إلى داخل السلندر. أما إذا كان أبيض باهت أو رمادي، فهذا يعني أن الوقود اللي يوصل داخل السلندر أقل من المطلوب. لكن إذا كان أصفر أو مائل إلى البرونزي، فهذا يعني أن البوجية طبيعية وأن العملية داخل السلندر قاعدة تتم بشكل صحيح. هذه بعض المعلومات السريعة عن البواجي. بعد تركيب البواجي نبدأ نركب الأسلاك في أماكنها مثل ما فكيناها، وننتبه أن ما نخلط في ترتيب الأسلاك. ممكن أن نعرف ترتيب الأسلاك من خلال طولها. بعد تركيب الأسلاك نبدأ نشغل السيارة حتى نتأكد من العمل.
في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي. وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.